पेशानी। तो इस वक्त सारी दुनिया के यहूद और ईसाई एक मुसलमान मुल्क पर टूटे हुए हैं और उन्हें ख़त्म करने के लिए जोर लगा रहे हैं। सारी उम्मत दुआ गो है कि अल्लाह हमारे ईरान के मुसलमान भाइयों की मदद फरमाए और उनको फ़तह नसीब फरमाए। तो इसलिए मैं 2 रकात अलग पढ़ूँगा, फिर 1 रकात, फिर रुकू के बाद मैं हाथ उठा के दुआ करूँगा। आपने आमीन कहना है, पढ़ना कुछ नहीं, सिर्फ मेरी दुआ पे आमीन कहना है। मुख्तसर करवाएंगे, फिर मुझे बयान भी करना है। और निसाई शरीफ में रिवायत है कि आप आखिरी रकात में तीनों कुल पढ़ते थे, सूरह इखलास, सूरह फलक और सूरह नास। ये तीनों सूरतें आखिरी रकात में पढ़ते थे। तो मैं भी इंशाअल्लाह उसी तरह पढ़ूँगा। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। सब्बिह इस्म रब्बिकल अअला अल्लज़ी खलक़ फसव्वा वल्लज़ी क़द्दर फहदा वल्लज़ी अख़रजल मरअा फजअलहु गुसाअन अहवा। सनुक़रिउक फला तंसा इल्ला मा शाअल्लाह। इन्नहु यअलमुल जहर व मा यख़फ़ा वनुयस्सिरुक लिल-युस्रा फज़क्किर इन नफ़अतिज़ ज़िक्रा सयज़्ज़क्करु मन यख़्शा वयतजन्नबुहल अश्क़ल्लज़ी यस्लन नारल कुबरा सुम्मा ला यमूतु फ़ीहा वला यहया। क़द अफ़लह मन तज़क्का वज़करा अस्म रब्बिही फ़सल्ला। बल तु'थिरूनल हयातद दुनिया वल्लाखिरतु खैरुन व अबक़ा। इन्न हाज़ा लफ़िस सुहुफ़िल ऊला सुहुफ़ि इब्राहीम व मूसा। अल्लाहु अकबर। समिअ अल्लाहु लिमन हमिदह। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन।
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. मैं दुआ में हाथ उठाऊंगा, आप सब ने हाथ उठाने हैं और ऊंची आमीन कहना है। अल्लाह अकबर। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم لك الحمد كما أنت أهله، فصل على محمد كما أنت أهله، وافعل بنا ما أنت أهله، إنك أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله تعالى على النبي الكريم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر الإسلام وأنصاره، واخذل الشرك وأشراره. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين خير فوفقه كل خير، ومن أراد بالإسلام والمسلمين شرا فأهلكه كما أهلكت عادا وثمود. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذة رابية. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا، ولا تترك منهم أحدا. اللهم انصر إخواننا مسلمين مؤمنين في إيران على اليهود والنصارى. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم ودمر ديارهم وفل أسلحتهم وأوقد بينهم نار الحروب التي لا تطفأ أبدا. اللهم إنا نسألك نصرك. اللهم أنزل نصرك فقد فعلت. اللهم أنزل نصرك وقد فعلت. اللهم أنزل نصرك وقد فعلت. اللهم احفظ أمة حبيبك من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم، ونعوذ بعظمتك من أن يغتال من تحتهم. اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم لا تذرنا فرادا وأنت خير الوارثين. يا نصر الله انزل، يا نصر الله انزل، يا نصر الله انزل، يا نصر الله انزل، يا نصر الله انزل وقد فعلت. اللهم لا تترك منهم أحدا. اللهم غرقهم كما أغرقت فرعون. اللهم أغرقهم بجنودهم وجيوشهم وأسلحتهم وسفنهم كما أغرقت فرعون وجنوده. كما نبثهم في اليم فانبذهم في اليم. اللهم لا ترحمهم، اللهم لا ترحمهم. اللهم
أذقهم لباس الجوع والخوف اللهم اجعل لباسهم من قطران اللهم اجعل لباسهم سرابيلهم من النار اللهم أذقهم ماء سديد اللهم أذقهم ماء حميم اللهم اجعل بيوتنا من نار أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه اللهم اسقهم حميم اللهم اجعلهم يشربون شرب الهيم اللهم سلط عليهم الزبانية اللهم سلط عليهم 19 اللهم سلط عليهم ملائكة غلاظ شداد اللهم من قتلوا في غزة فارزقهم جنة الفردوس اللهم من قتلوا واستشهدوا في إيران وارزقهم جنة الفردوس اللهم ارزقهم مقام الشهداء اللهم أعمي أبصار اليهود والنصارى اللهم اجعل كيدهم في تضليل اللهم اجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم من العذاب ما شئت وأرسل عليهم من العذاب ما شئت اللهم أنزل عليهم بأسك الشديد وبطشك الشديد وعذابك الشديد اللهم لا تترك منهم أحدا إنهم طغوا في البلاد وأكثروا فيها الفساد اللهم رب محمد صب عليهم صوت عذاب إنك لأنت بالمرصاد اللهم إننا ضعفاء إن أمة حبيبك ضعفاء ومساكين لا يملكون لأنفسهم قوة ولا بطشا وجاء الكفر بالجنود بجنودهم وقوتهم وبطشهم وكأنهم فراعنة هذا الزمان اللهم أنت سلطت على فرعون وجيشه جم فأغرقناهم اللهم سلط عليهم من البحر اليم الكبير وأغرقهم غرقا واجعلهم طعام الحيتان واجعلهم طعام الحيتان وساعر عليهم نار جهنم وساعر عليهم نار جهنم اللهم احفظنا اللهم احفظ بلاد أمة محمد اللهم احفظنا جميع ولايات أمة محمد اللهم احفظ إيران وأهلها اللهم احفظ إيران وأهلها اللهم احفظ إيران وأهلها اللهم ارزقهم بأس الشديد اللهم ارزقهم قوة قوية اللهم غلبهم على اليهود والنصارى اللهم غلبهم على اليهود والنصارى اللهم أجرهم خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم أذقهم لباس الجوع والخوف والذلة والبوار اللهم فل أسلحتهم اللهم فل أسلحتهم اللهم اجعل كيدهم في تضليل اللهم اجعل كيدهم في تضليل اللهم اجعلهم كعصف مأكول اللهم اجعلهم كعصف مأكول اللهم اجعلهم كأن لم تغن بالأمس اللهم اجعلهم حصيدا كأن لم تغن بالأمس اللهم ألق بينهم فيما بينهم العداوة والبغضاء اللهم وهن أمرهم وقو أمر أمة حبيبك اللهم احفظ بلادنا باكستان من شرور الشريرين ومن فتنة الفتين ومن اليهود والنصارى اللهم احفظ ولايات الأربع واجعل بينهم مودة ورحمة ومحبة واجعل بلاد باكستان آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين اللهم زينها بالعدل والقسط إن أرضنا مليت ظلما وجورا وفحشا
اللهم طهرها من الفواحش، اللهم طهرها من الظلم، اللهم طهرها من الحرام، اللهم طهرها من الخمر، اللهم طهرها من القمار، اللهم طهرها من القتل فيما بينهم. اللهم احفظ ثغورنا، اللهم احفظ ثغورنا، اللهم قو جيوشنا، اللهم قو جيوشنا، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أنت المستعان وعليك البلاغ، لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا تقبل منا مدرسة الحسنين، وتقبل الطلبة والطالبات، وتقبل المعلمين والمعلمات، وتقبل الخادمين والخادمات، واجعل جميع الطالبين والطالبات والمعلمين والمعلمات علم الهدى كنز العلم ونيفا ملئ علم. اللهم اجعل قلوبهم منورة بالقرآن، اللهم اجعل قلوبهم منورة بالإيمان، اللهم اجعل قلوبهم منورة بالعرفان، اللهم اجعلهم هداة مهديين، ولا تجعلنا وإياهم ضالين ولا مضلين. اللهم إنا نسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم، إنك علام الغيوب. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.